من هي برك ولا ما تسكروش صبر. فاتحة هذا تروح نحي الخيوط هذو الرحمة على والديك ان شاء الله. نحينا الخيوط هذو طيشوا من هكذا وخليها. نحي بالوحدة. ها نحي بالوحدة وحط تما. خليه. هي تاع نسا فتح. هذا تاع اليوم تاع نسا. البيره تاع ولاد، الصباح تاع رجاله، وغدوه تاع نساء ان شاء الله. كل يوم خريده لازم كل يوم خريده خالي فاتح. ولا؟ ياه لازم نرضيوهم الكل راني غالط. ساعة تاع ولاد، ساعة تاع بنات. كل خطره واش نجيبو لهم خريده زينة. لازم كل يوم واش نجيبو لهم خريده زينة خالي فاتح. هذو بيسيات تاع نساء. بسم الله ما شاء الله. يا ربنا يا غفار. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. كي العادة والعوايد عمكم بوزيد يجيب لكم كل يوم خريدة زينة. كل يوم واش يجيب لكم خريدة. كل يوم واش يجيب لكم خريدة. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. كل يوم واش يجيب لكم خريده زينة. بيستي او فيها الله يبارك حبات طرباقيه يا شيخه خالية حموديه والله فيها الله يبارك غير حبات طرباقي. فيهم كبار، فيهم ال grande taille، فيهم الصغار. بحال كاينش موس تما حموديه. افتح طيش لي نشوف نعطيهم les modèles برك. روح قدمني شوف من هكذا. كاينه فيها قيله واحد 370 حبه ولا. هاي الله يبارك. فرغ شوف هكذا. فرغ خطور هكذا ونحي على روح. voilà هات. voilà هاي فرات النازلات. نصبر يطلع عندنا ال live ونعطيهم السومه direct. نشوكيهم بالاسعار. نشوكيهم بالاسعار. نشوكيهم بالاسعار. خاوتنا مس الخير عليكم. او مس الخير عليكم. هذه ب les manches هذه قيله. هذيك مع بصام يعرفوا يلبسوهم هما حوايجهم هذو. هذوما حوايجهم على بالهم كي يلبسوهم يا راجل. ها افتح باب عزيز افتح. افتح باب عزيز افتح. هاي بو فرططو حاضره. افتح هذه يا فتح. هاي الله يبارك les modèles شبعه والله غير فيه موديلات الله يبارك تاع 60 70 الف. الله يبارك موديلات تاع 60 70 الف. بسم الله ما شاء الله. فيها موديلات تاع 60 70 الله يبارك. خلوطه كل paquet واش فيها؟ الله يبارك. الالوان روعه قوس وقزح. اجبد les modèles زيد افتح ما تخلي والو. افتح ما تخلي والو. خاوتنا كثروا لنا les commentaires partage خليو ال live يطلع خاوتي. كي العادة العوايد كل يوم نجيب لكم خريده، كل يوم قال شغل arrivage جديدة. ترموز غدوه راهي تتوفر خاوتي باذن الله تعالى les modèles يخلصوا. كثروا لنا ال partage les commentaires. بسم الله ما شاء الله. فيها بزاف les modèles خاوتي. هادو بيسيات كامل تاع نسا خاوتي كيما نقولها صيافي كامل. بيسيات صيافي كامل. ها بيسيات صيافي كامل. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. السومه تاعهم خاوتنا باطل بلاش. ال pièce الرخيص خلاص يدير 30000 25000. ال pièce الرخيص خلاص هذاك ال simple هذاك العوالي هذاك. العوالي هذاك يدير قدا يدير اخالي قداه. ال pièce العوالي قدا يدير قداه. يدير 25000. عمكم بوزيد يجيب لكم l'affaire، يجيب لكم الماركة. يجيب لكم الماركة ويبيعها لكم باطل بلاش. خاوتنا المهم كيما راكم تشوفوا راهي série ما تشبه اختها. زيد افتح لنا هذه زيد. مازالوا لهنا مازالوا. هاي واحدة هاي زوج ثلاثة اربعة. ها كيف افتح خالي. فيها les modèles بزاف. فيها بزاف les modèles. خاوتنا partage بارك الله فيكم. معليش دوك نعاودو نرجع لكم لهنا. زيدوا نروحوا من هيبك عندنا هذيك كيف يقولوا l'affaire الملابس الداخلية تاع النساء. هي لقينا لكم كرتونة في ال stock. المهم خاوتنا دوك نرجع لكم لهنا يعاودوا يفتحوها باك. دوك نجي نعطيكم les modèles. صح صابر صح. تفضل خويا صابر واحد دقيقة فرغ لي الكرتونه هذه بك الرحمة على والديك. والله خلي برك. خاوتنا ترموز ها واش تبقى منها خاوتي. غدوه ان شاء الله كاينه باذن الله بربي ان شاء الله. هذه رانا لقيناكم كريطينا خاوتنا، واخر كمية يعني كيما نقولوها اللي داده اللي ما داش يطفرت فيها. هذو خاوتنا les bustiers كيما نقولوها تاع النساء. قلت لك les bustiers تاع النساء، هذو ملابس داخلية تاع النساء اللي طايره فيها ال S، ال M، ال L، وطلع فيها حتى ال grande taille، فيها ال 10. هذا grande taille، لبس grande taille. ربعه كيما هكذا، استغفر الله، ربعه كيما هكذا خوتنا ب 25000، اربع حبات كيما هكذا ب 25000. ال tissu تاعو خاوتي في القطن صيافي، ال quantité راهي كاينه. هذو ربعه ب 25000. روبا نيويورك خاوتنا، هذه خاوتي راهي متوفره، رانا عندنا لكم منها quantité كبيره، اللي جاو ما لقاوش وما لحقوش بها راهي متوفره. السعر تاعها كي العادة 40000، تلبس من 5 سنوات ل9 سنوات، 10 سنين، 9، 10 هكذاك. المهم خاوتنا السعر تاعها الله يبارك 40000 فقط. الروبا خاوتنا الالوان كيما راكم تشوفوا فيهم الله يبارك، ال quantité راهي كاينه، علقنا لكم منها quantité كبيره، السعر تاعها 40000. هذو قلنا لكم خاوتي ربعه ب 25000، ربعه ب 25. الروبه ثاني تاع 25، تريكو تاع 30 خاوتنا ثاني رانا زدنا فرغنا لكم منه الله يبارك. les tailles كي العادة والعوايد، يلبس من 3 سنين ل 12 سنه، السعر تاعو 30000. Tissu في القطن، سلعه تركيه خاوتنا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. Les motifs راهو فيه بزاف les motifs خاوتنا، السعر تاعو 30000. الروبه 25000، رانا طرحنا لكم ثاني quantité كمية كبيرة الله يبارك. هاني جاي هاني جاي هاني جاي، اطرح برك، نجي ندير لك live، اطرح برك، اطرح فرغ برك. نجيكم لهنا لل bustier خاوتي، البيستيات خاوتنا السعر تاع ال quantité راهي كاينه، quantité كبيره، الاشكال وانواع كما راكم تشوفوا خاوتنا، كما شفنا مع بعضنا اشكال وانواع. السعر تاعهم خاوتي 15000، 15000 فقط. البيسيات خاوتنا اللي كنا نعتو فيهم، دوكا اللي حب كيما نقولوا يعاود يدخل لل live من الاول، دوك يشوف الانواع اللي فرغناهم واللي جبدناهم الله يبارك واللي لقينا فيهم بسم الله ما شاء الله. كامل خاوتنا يديروا 45، 50، 60 الف. درنا لهم كامل على بعضهم خاوتي 15000، 15 mille، 15000 فقط. ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، 15000 هذا مكان هكذا. هذو كامل يديروا 60 خاوتنا، 50، 45، كامل على بعضهم درنا لهم 15 mille. Les modèles راهي فيها بزاف les modèles، اشكال وانواع، وحاجه ما تشبه لاختها. السعر تاعو خاوتي كما قلنا لكم 15000، 15000 فقط، 15000 هذا مكان هكذا. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا روح هبط ال rideau من هيه. قلت لك مازلت حال، لا لا رانا مسكرين اختي، رايحين نقفلوا ولا رانا عيينا وتعبنا وما يعلم بينا غير الله هكذا. 15000 خاوتي هذا مكان، 15 mille. Partagez partagez و taguez madame، partagez و taguez. اشكال وانواع، خليهم غدوه يزيدوا يجيو يفرجوها مليح. فاتح غدوه يزيدوا يجيو يفرجوها مليح. نحينا حاشاك النيل وهذاك من فاتح، نضمن الحالة من هي من هي من برا بسيقه. اصبر تشوف نزيدو نروحو من هي دقيقة برك، اصبر تشوف نزيدو نروحو لهم لهنا. هيا غدوه. هبط هبط ال rideau من وطفي ضو من هي sac l'accordéon هذا صابر. وراه اللي فرغت لنا تشوف ensemble، عطيني شو les modèles تاعها، بسم الله. تاع les équipes كامل خاوتنا، جبنا لكم ensemble تاع اولاد خاوتي، ensemble تاع اولاد خاوتنا تاع les équipes كامل هكذا، فيها تاع الفريق الوطني. خاوتي هذه راهي importation، راهي importation à Chine هذه. شوفوا الله يبارك كي دايرة. اللي عنده الاولاد خاوتنا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ال ensemble راهي كاينه، ال quantité راهي كاينه، les équipes كامل راهم دوك يركبوها في les ceintures. السعر تاعها من قداه؟ 40000 خاوتنا، 40000. غير هذه باك تاع الزليج، هذه كيما نقولوا اللي تجي découpée تلبس حتى الكبيرة خاوتنا، هذه ب 50000، هذه راهي ب 50000. الباقي كلش ب 40000 خاوتي. من عامين قداه؟ 16 خاوتنا، هذه تلبس من عامين 16 سنه، السعر تاعها 40000 هكذا، السعر تاعها 40000، 40. ال quantité راهي كاينه خاوتي، ال quantité بسم الله ما شاء الله راهي كاينه la quantité، ومازال قاعد يفرغ لكم منها. دوك جبد لكم les modèles تاعها كامل خاوتنا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعها 40000 قلنا لكم. غير هذه découpée خاوتنا راهي 50000، découpée هذه فقط 50000 خاوتنا. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.